يا واش الخوت، كي دايرين؟ صحة لاباس؟ كلشي هو داك. اليوم جيتكم في story time الثانية اللي طرات لي انا وواحد خونا، واحد العشير ديالي. كنا شحال هادي كنخرجوا بزاف، دابا راه هو متبع قرايته وانا قرايتي. المهم فرقتنا دابا الوقت وهذا. المهم كنا واحد الايامات كنا ماشيين بزاف وكنا كنخرجوا بزاف وكذا وهادي. المهم انا طرات انا وياه واحد ال plan، غنجي نقول لكم دابا في story. المهم قبل ما نبداو بغيت نقول لكم ديروا abonner، شي like، شي commentaire، وباش تحفزونا. peace ليكم ونبداو. وحنا راه الخوت كيام الله عاديين، دايز عندي الدري جا عندي للدار، جينا خارجين، تحركنا، مشينا خرجنا من 5 د العشية، مشينا كندورو كندورو كندورو، كتوصل 10 د الليل وحنا في مدينتنا صغيره، شارع واحد اللي فيها. هو قالك باغي يزيد يدور، انا كنقول له مشي بحالي للدار، وهو قالك لا، يلاه نمشيو نكملو الدوره. هي هذيك، كنمشيو كندورو بحال كنتسركلو، نخيطو في الزناقي، هي هذيك. وحنا صافي ديك الليلة سبحان الله كنا غاديين هكا وحنا نهبطو من واحد الشارع هنا كيدينا للسوق، السوق الاسبوعي اللي كيكون عندنا هنا في المدينه. هبطنا معاه، بقينا غاديين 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 غاديين، واحد شوية كنلقاو واحد خيتي تمايا، بنت حومتي، بنت حومتي، حيت هو ماشي ولد الحومه، هو بعيد هو علينا. المهم هو كيفاش تعاشرت معاه الله اعلم، ما بقيتش عاقل. المهم تا ولا عشيري، هي هذيك. تلاقيت شنا تما كتبكي، كانت معاها واحد صاحبتها، ودابا بجوج قراو معايا، وحده عقلت عليا والاخرى لا. ديك اللي كانت كتبكي ما عقلتش عليا ولا دايرة راسها ما عقلتش عليا. المهم الاخرى فاش شافتني قالت لي اهلا، كي داير؟ بخير؟ واخا هي اختنا، لقينا التالي لقيناها مزوجه وكذا وهادي. المهم ما نحرقش عليكم، كمل. لقيناها كتبكي، وهذا الدري هذا شافها بدا كيقول لك يلاه نمشيو نشوفو مالها، يا ودي زيد بحالك، يا ودي يلاه نشوفو بحالها. وانا كنعرفها راه جلاخه، راه ماشي داك النوع ديال اللي كتلقى امها من دوك غير حملي منو انا نجرجو في المحاكم، وهي هادي. هما واحد النوع جلاخه نيت. هو خونا كيقول لك يلاه نمشيو نشوفو مالها، يا ودي زيد بحالك، يا ودي يلاه نمشيو بحالنا، راه هادوك راه ماشي ديال المعاونه. غير زيد، بقى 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 معايا تما صافي حتى مشى هو، خلاني انا بوحدي تما. مشى عندها، بقى كيدوي مع هذا، لقى واحد شوية بدات كتبكي كتبكي حتى طاحت له سخفات. عرفتي مع سخفات انا كنقول ويلاك على مونتي عاود غادي نمشيو عليه الحبس عاوتاني بحال ديال story time اللي فات. وكانت معاها حتى صاحبتها، قالت لها المهم بدا كنقولوا لها شنو قالت الناس معايا مغيبه، وهذا الدري صاحبي عيط l'ambulance باش تعاوني. راه بحال قلتي دار خدمة المقدم، هو دار خدمة المقدم. المهم هي فاش سولت انا صاحبتها قلت لها شنو داكشي، قالت لك حكا راه جراو عليها صحاب الدار وكذا وهادي، ناضو شي مشاكل وجراو عليها وجات لي عندي انا في نص الليل وهذا. ومزرنا كان ديك الساعات كان الصيف، ماشي مشكل، بنادم مازال كيتعطل في الزنقه، 12 الليل مازال الدعوات شوية عامرة وكذا وهادي. ما عليناش، شوية جات l'ambulance، عوض ما طلع هي وصاحبتها، الدري صاحبي قالك بغا يمشي معاه، هو مشى هو وديك خيتي، بقيت انا والاخرى عاوتاني، بقينا جالسين كنتسناو. واش على شوف لك دابا على plan، مشى هو وياها، ما كيعرفها ما كيعرف التصيل تما، حتى واحد ما كيعرف الاخر. طلع معاه في l'ambulance، قال لنا الاخر داك ال chauffeur l'ambulance، قال لنا غير واحد اللي يمشي معانا، اللي يمشي معاها. طلع هو كيجري، الاخرى بقيت انا وياها، بقينا كندويو كنديو نجيبو في الهضره، كنتفكروا الايامات ديال القراية وهذا، مع قرات معايا زمان في الابتدائي، شي جاوج واقيلا ولا الثالث. المهم ما عليناش، المهم قرات معايا. قلنا كنديو نجيبو هكا في الهضرة، حتى قالت لي اودي حكا راني مزوجه وهذا، اختنا لقيناها مزوجه وحامله عاد وهذا، ويلاك ها motif اخر عاود. بقينا غاديين هكا السبيطار جا بعيد، اش قلنا؟ قالت لك نشدو طاكسي، شدات هي طاكسي واخا هي اللي خلصاتها، انا ما كنتش هاز معايا فلوس، انا قلنا خارجين غير هكاك 12 الليل بغينا نشريو. خرجنا بقينا غير غاديين حتى طحنا معاهم، لقينا هي خلصات الطاكسي، مشينا. وصلنا للسبيطار، وصلنا عندهم تمايا، خرجنا، قال لك الدري صافي راه ما عندها، قال لك والو، راه غير شي غير طاح لها ال tension ولا ما عرفتش اش كيدير تما، اش كيقول. فاش جينا خارجين عطاها الطبيب الدواء وكذا وهادي باش تلقى تشربهم، شي حاجة د الفيتامين، شي لعيبات. المهم تما انا ما قريتش ديك الورقه، انا باغي غير نتفك نمشي بحالي للدار. الدري لصقا، باغي يلصق فيهم، ما نعرف اش بانت له فيها، اختنا نيت خارجه على direct. ما عليناش، هي هذيك. جينا خارجين راجعين بحالنا، بجينا جايين في الطريق، حنا جايين، اختنا مبوقه بديك السخفه وهذا، زاد حشات راسها في poteau ديال ممر الراجلين، تعدت في البيت طام. بقينا غاديين، المهم واحد شوية دازو من حدانا البوليس وهذا، شدونا عاوتاني تما البوليس، قالك فين غاديين؟ اش كديروا في هاد الوقت هادي؟ كان مع كان الليل 12 وشي حاجه، هذيك 12 ونص ولا. قال لك اش كديروا في هاد الوقت؟ الدري معاه هو وقيلا كيعرف فيهم شي واحد، قال له ها شنو كاين، ها شنو كاين، واش انا نقدر نخليها وهذا. صافي ما عرفاش فراوها. المهم قال له la carte ما la carte، انا كنت يلاه صايبتها هذيك الساعات، كنت كنخرج بها بزاف، دابا خلاص راني غير جاليها في الدار، ما عرفت حتى فين صدقت. ديك الساعات كنت يلاه صايبتها كنحرك، كان فين ما مشيت كنديها معايا، نمشي غير للحانوت ندي معايا la carte، زعما شوفوني راني كبرت. صافي عطينا les cartes ديالنا، شافوهم ما صافي لقانا حنا ولاد الناس، يعني ما كنديروش شي حاجة اللي ماشي هي هذيك، حنا ولاد دارنا وكدا وهادي. صافي ردنا les cartes ديالنا، بقينا غاديين واحد شوية تبلاصه حدانا واحد الطوموبيل اخرى تبلاصات، بدا كيكلاكسوني. انا قلت للدري يحسن عوان ياك ما يكون راجل ديك خيتي اللي كنعرف انا، قلت له عندك يكون راجلها ولا غادي نصدق جادين دايرين وكاين شي قتله العصا يكون معاه شي صحابو في الطوموبيل. بدا كيكلاكسوني شويه، دارت عندنا اختنا اللي كانت سخفانه، اللي سخفات هي اللي دارت عند خونا، قال عيط لها بحال هكا، مشات لعندو شوية كنشوفها طلعت معاه في الطوموبيل، طلعت معاه ومشات. صافي مشات زادت بحالها. قلت له، كنقول الدري واش ديال الكلب قدام صاحبتها، قلت له انت شتي كانت عيتي ما دير معاها ما تعاون فيها، هادي جا خونا ومشات معاه، يعني كاع ما قالت لك حتى شكرا ولا ما دارت، ما قالت لك حتى، ما دارت معاك حتى شي geste اللي زوين، ما قالت لك حتى شكرا على هاد المعاونه اللي عاونتيها، ما قالت له والو. جات قالت لنا الله يعاون، ما قالتش ديك الله يعاون، ما كايناش، ما قالتها لناش. زاد طلعت في الطوموبيل مشات. صافي حنا بقينا جايين الطريق، جايين مع اختنا اللي كنعرف انا اللي لقينا مزوجه، بقينا غاديين مشينا. المهم وصلنا معاها حتى للدار، طلعنا حنا بحالنا للدار. قلت للدري، قلت له شوف سير عطيني التيساع، سير ما تشوفنيش واحد 3 ايام ولا 4 ايام ولا حتى سيمانه، سير غبر عليا كمارتك، ما بغيتش اخويا نعاود نخرج انا من الدار دابا. مع الا خرجت غادي نمشي نتلاقى معاها في الزنقة وكذا وهادي غتلصقني شي motif 100%، غادي تقول 100%، حيت داك النوع باين باين، داك النوع تقول لها السلام تقول لك انت هو باه، ما تعطلكش. صافي سالات قصتنا هنايا، ولا كانت شي حاجة عاوتاني نقدر نديرو شي part الثالثه، دابا هادي غير الاولى او دادي الجوجه، وتكون شي حاجة المهم هنا لقدام. ولا بغيتو نعاود لكم شي حاجة بقى تعاودوا لي ستوريات ديالكم نتوما نبدا نعاودها لكم هنايا، بقات تقولها لي في انستغرام بقى نعاودها لكم انا هنا. مرحبا الخوت، دوز عندي الانستغرام اللي هو هذا، تلقاو ال lien ديالو في ال description، وما تنساوش ديروا لنا شي abonner، شي like، شي commentaire، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. Peace.